كبيره اللي حاضرين معنا اليوم في هذا المعرض اللي كتنظموا الفيدراليه المغربيه لصناعه الجلد ماروك كوير. بغيت تصفيقات حاره لهم وتحيه لهم وتنظيمهم. إذا كتنظموا الفيدرالية كيف ما قلت المغربية لصناعة الجلد لافيديك، وهي الدورة السابعة برعاية وزارة الصناعة والتجارة والاستثمار والاقتصاد الرقمي. عرضنا الليلة هو ديفيلي دو مود بورتي. اليوم غادي نتمتعوا بالبخي بورتي المغربي. معروف علينا على ان طبيعة الحال ازياءنا المغربية هي ازياء جميلة ماشي غير فقط تقليدية، كذلك الملابس الجاهزة. فالعارضين هذه الليلة جونا من مختلف انحاء العالم، هما اللي كيعرضوا معنا في المعرض. جونا من تركيا، الصين، الهند، وايضا المملكة المغربية. قبل ما غنبدا العرض ولا قبل ما نبداو العرض ديالنا اليوم لو شو اللي ان شاء الله غادي يعجب كلشي واللي غيحضروا ليه، فحنا كنبغيو نشكروا القيمين ورعاة الحدث لا فيدراسيون ماروكان دي زاندستري دو كوير، تحيه لهم كبيره. كذلك وزارة الصناعة والتجارة وكذلك الاتحاد العام للمقاولات لا سي جو ام، لو اف بي تي تي، إدارة الجمارك وماروك بي ام او. تحية للشخصيات الحاضرة معنا اليوم. تحية للسيد رئيس جهة الدار البيضاء 16 سيد مصطفى البكوري، والسيد عامل البرنوسي نبيل الخروبي، كذلك عمدة المدينة عبد العزيز العمري، رئيس غرفة الصناعة والتجارة علي الياسر. بالإضافة اليوم تحية لسفير تركيا وقنصل إيطاليا، المديرة العامة للو اف بي تي تي، وايضا مهنيين القطاع تحية كبيرة لهم. عرضنا اليوم كيف قلت لكم تبارك الله عليكم تصفيقاتكم كتبان لي شي شوية خفيفة، فتحية للشخصيات وتحية للحضور وهنيئا للتنظيم اكيد، وتنظيم معرض بحال معرض اللي كيتنظم بطبيعة الحال من 28 حتى ل 31 شهر وللمرة السابعة على التوالي. تحية للموجودين في حفل عرض ازياء الليلة كيف ما قلت لكم من المغرب. غتكون معنا نهيلة للملابس، ملابس الكوير الجاهزة 100% جلد مغربي، وانا لابسه من عندهم اليوم. فاليوم هاد لا فيست فانا فخورة جدا انني كنلبسها، صنع 100% مغربي. كذلك يستاهل التصفيق ويستاهل التشجيع ايضا. كذلك تحية لبريتي تشوز، بريتي تشوز، وايضا فيرست شوز للاحذية 100% جلد مغربي. اذا فاكيد غادي يكونوا العارضين او المانكان ديالنا غادي يكونوا لابسينهم. غادي تحفونا الليله باحسن عرض واحسن بري ابورتي واحسن اوتفيت ان شاء الله. بالاضافه شكرنا كيف ما كنشكروا دائما الفيدراليه المغربيه لصناعه الجلد لافيديك، فحنا الشكر موصول للفيدراليات المشاركه من خارج ارض الوطن. اكيد غنبغي نشكر فيدراليه جنوب افريقيا، الصين، الهند، ايطاليا وتركيا. الحضور فغنطولش عليكم، بغينا نشكركم كاملين وبغينا نعطي كل واحد صوابه، ولكن اكيد كلكم كتسناو لو شو اللي غادي تشوفوا دابا، فغادي نقول لكم استمتعوا به. غادي يكون الملابس الجاهزه الجلديه 100% كوير، نساء ورجال وايضا اطفال. في العارضين كذلك غيكونوا اطفال، بغيتكم تشجعوهم اكثر باش ما يتخلعوش. يلا عرض ان شاء الله يكون ممتع لكم ومرحبا بكم معنا.
مرحبا بكم مرة ثانية. ما عرفتش واش نوصل تنشوفكمش كاملين. أهلا سي بن جلول كي جا العرض تبارك الله زوين، فأنا اللي عجبني بزاف وفخورة أنه عرض للملابس الجاهزة البري مغربي 100%. تشجعتوا انتم تشريو كوير وتشريو ياك مغربي وتشريو الملابس الجاهزة المغربية، فهي بتصاميم بطبيعة الحال شركات متنوعة. تبارك الله على الفيدراسيون، تبارك الله على المعرض الدولي في الدورة ديالو السابعة. غنبغي نشكر شكر خاص. واش رديتوا البال الباسي المانكا ولا لا؟ رديتوا البال الصبيبطات. فالشكر كذلك لبريتي تشوز، جروب محلو، الحاج مراد وسهيله كذلك، فتبارك الله عليهم. بغيتكم تحيوهم تحيه كبيره. السلام عليكم. دونك الشركه كنشكر الفيدراليه الوطنيه المغربيه للصناعات الجلديه اللي شرفنا باش اننا نكون هذه التظاهره واللي كيترأسها السيد عبد الحميد بن غريدو. وكنشكر كذلك السي عزمي اللي تا هو في جميع التنظيمات ديال هذه التظاهره سجلتو تا هو. الحمد لله تبارك الله عليكم. وكنشكر جميع الاعضاء ديال لافيديك اللي اليوم انا je suis très content de voir une mobilisation très forte des membres de la FIDIC qui se sont mobilisés pour réussir cette édition la 7e édition du salon. Et vraiment, je salue le volet fédérateur c'est le président et monsieur le directeur. Je vous invite de les applaudir, s'il vous plaît. دقيقة تحرك. كان خاصك اسي بن جلول تنسى تلبس الكوير بحالي، تلبس من مع الكوير خاص كلشي يلبس الجلد ولا لا؟ كي قال السي بن غريدو il y a toujours deux articles qu'on est censé avoir tous, c'est la chaussure et la ceinture. بطبيعة الحال. وصلنا للتكريمات في الحفل ديال اليوم. العرض ديال اليوم هو عرض ازياء بالاضافه لزوماج كذلك اللي غادي يكونوا اليوم يعني في هذا الحفل وفي هذه السهره. ياك سي بن جلول غادي نبداو باول المكرمين معنا اليوم. تفضل. هذه التظاهره كي لاحظتوا كاينه تقريبا عندنا واحد 100 عارض اللي هي في قطاع الجلد. اليوم كاينه تقريبا واحد 48 مقاوله مغربيه اللي كتخدم في الصناعات الجلديه. كاين عندنا واحد 38 شركه اجنبيه اللي تقريبا الشركه ديال بيراميد اللي كترأسها محمد شريف اللي هما حضرنا اللي هما جابوهم. واليوم ان شاء الله بغينا هذا هي كذلك الاتولي فيتاس في خولو الوكالات المنظمه ايضا. وكذلك المؤسسات الحكوميه اللي هما واكبونا من اول التظاهره، منهم لا سي جو ام، منهم ماروك بي ام من جهه الدار البيضاء، لو سيري، لا فيل دو كازابلانكا، وكذلك لام دو كي نوتر بارتنير، فريمون نوتر بارتنير اللي هو كيستضيفنا عنده اليوم. Je vous invite de les applaudir, merci. J'invite M. Bondredo au podium un petit peu, nous donner un petit peu son mot. Salam alaikum. D'abord, Monsieur le Président de la région Casablanca-Stade, Monsieur le Président de Casablanca-Stade, Madame la directrice de l'OFPTP, Monsieur l'ambassadeur de la Turquie, Mesdames et Messieurs, chers membres, Monsieur le Président de CMTC, Monsieur le Directeur de la Fédération d'abord, comme l'a dit Ayman, donc je suis sûr et certain que parmi vous tous présents dans cette salle, chacun de vous porte au moins un article ou un accessoire. Donc ceinture et bien évidemment chaussures. Tout ça pour vous dire, mesdames et messieurs, l'importance de notre secteur dans la vie quotidienne et économique. Permettez-moi, au nom du Conseil d'administration de la Fédération et au nom de tous les membres de la Fédération, je vous remercie pour votre présence et pour l'appui que vous avez porté à notre secteur. Donc merci. Merci notre partenaire, M. Pyramide. Merci l'AMDE. Merci la région de Casablanca-Stade. J'annonce le projet Casa City Shoes situé à Sidi-Belancé grâce au financement total de la région et l'appui de M. le gouverneur de Sidi-Belancé. C'est une zone de 10 hectares dédiée pour les fabricants de chaussures, pour les maroquineries et pour aussi des tanneries. C'est le président de la Fédération marocaine des industries de cuir depuis 1991.
Donc, Ken Haj Mahlou, c'est le père. Aussi, c'est le groupe Mahlou. Pretty Shoes, c'est la qualité, c'est la compétitivité, c'est les marques. Aussi, Ken Haj Marhoum Mohamed Slawi, à Fès, Benawa Si Jalal. Si Jalal Oudigiri. Il est là. Donc, Ken après le père aussi, Haj مولاي مسعود أكوزال. دونك 4 ديال الشخصيات اللي أعضاء الفيدرالية خداو هادشي باش يكرموهم اليوم على هذاك الشيء اللي عطاو السيكتور ديال الكوير. حنا غير كنكملوا، حنا البريزيدون اللي جا مورانا حنا كنكملوا بور لا كونتينيتي دو سيكتور. دونك هادو 4 ديال البيرسوناج اللي كاينين السي درع تكريم كيسلموا رئيس جهة الدار البيضاء سلطات سيد مصطفى البكوري لسيد جدو تصفيقات للجميع. Le deuxième trophée sera pour Moulaye Messoud Agouzel. Il sera offert par Madame Tacha. ثالث تكريم اليوم سيد محمد محلو بريتي شوز. غادي الشمة ولكن الحاج محلو تبارك الله عليه. الشباب الحاج محمد السلاوي تحت تصفيقاتكم، مرحبا به معنا هنا في البوديوم. السي البقالي كمدير ديال لامديو المكتب مع الدار البيضاء، ولكن يسلموا جائزة تكريم. لكل الشخصيات البارزة اللي حاضرة معنا اليوم واللي هي معنا في المنصة اليوم. Bonjour tout le monde, alors je vous remercie tous et toutes d'être venus, d'avoir assisté à ce défilé. Nous avons travaillé vraiment très dur pour relancer le salon Maroc-Cuir avec M. Boulrido, M. Jito, M. Amraoui, Sezmi, Hicham. Donc j'espère que vous avez eu un très bon show et je vous laisse avec cette équipe. Merci beaucoup. تبارك الله عليكم فواخذي الصحافة وكذلك المصورين انهم ياخذوا الصورة الجميلة التذكارية لكل الحضور معنا اليوم. وان شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا اولا بالديفيلي وثانيا بالتكريمات وكذلك بالتنظيم، وتبارك الله على التنظيم. واكيد الشكر مرة اخرى للفيدرالية المغربية لصناعة الجلد، وتحية لكل القيمين على المعرض الدولي المغربي للجلد المنظم من 28 ل 31 مارس. تبارك الله عليكم الدورة السابعة، وإن شاء الله نتلاقاو السنة المقبلة إن شاء الله في الدورة الثامنة ودورات أخرى أنجح تصفيقات لشخصيات، وتحية للجميع.